هذه العبارة لو تدمنها: فرج الله همك وزاد في رزقك. عبارة عظيمة، يعني تغيير جذري لحياتك وبها خفايا. ولو تعرف خفايا هذه العبارة كان خلصت عمرك، يومك، أيامك تكرر بهذه العبارة. حقيقة إخواني أحكيها في رواية عن النبي صلى الله عليه وآله قال: لا حول ولا قوة إلا بالله كنز من كنوز الجنة، وهو شفاء، خلي يسمع كل مريض، وهو شفاء من 99 داء أدناها الهم. شايل بقلبك هم شلون راح أجاوب بالامتحان، شايل بقلبك شلون راح أوفي الدين، شايل بقلبك أو بقلبك أنه أنا شلون أفاتح أهلي على فرد موضوع خاف ما يقبلون بيه. يقول هذا الهم أبسط شيء من 99 داء. أنت بس تقول لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، تكررها قد ما عندك. النبي يقول: من ألح عليه الفقر فليكثر من قول لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. مجرد هاي الكلمة تقولها هي تفرج الهم والغم، و99 مرض يرفع عنك أو يدفع عنك. يعني أنت تريد تقول لله، تقول له يا ربي أنت المتصرف، أنت اللي تتكفل بأموري، يعني أنت اللي تدبرها. مو احنا بقولتنا نقول عوف على الله هو يدبرها. اللي أريده منكم تشاركون هذا المقطع حتى تعم الفائدة، وسلامتكم. هاي هي إن شاء الله.